لا مولاتي ولا لا مولاتي على السكوره ديالي. بغيتي تشوفي الحريره المغربيه، بغيتي العمر تاعي تشوفي الحريره تاع الجهة الشرقيه، تبعي معايا الفيديو يا العمر تاعي حتى التالي. شوية اللحمة العمر تاعي، وما تنسايش تخلي فيه شوية الشحمه يا اختي، تاخدي معها شوية الشحمه باش تطلق لنا البنه يا العمر ديالي. شوية اللحم الحمص اختي مرطب في الماء العمر تاعي. ها العطريه الزين، هذه يا اختي الكركمه، هذا سكينجبير، الفلفل الاحمر، الكمون، فلفل الكحل، pardon الكرويه، فلفل الكحل، الكبابه، راس الحانوت، شوية الزعفران يا اختي، وهذيك العمر تاع شوية القرفه، وهذه يا اختي jambon، jambon يا اختي jambon، وراك jambon باش تبني البنه يا اختي. هذا العمر تاعي. ما تنسايش اختي القزبر يكون frais يا اختي، والمعدنوس. انا ما عنديش الكرافس، ما غاديش ندير الكرافس. si عندك الكرافس العمر تاعي ديري الكرافس. واحد جوج مطيشات وواحد البصله يا العمر تاعي، وها الملحة العمر تاعي تقريبا. ديريش الملحة خضر شرك، ديري الملحة يا جدور. ها العمر زيت المائدة ولا زيت كيما نقولوا زيت الصويا، حنا صحاب الجهة الشرقية نقولوا زيت الصويا، ولا يا العمر تاعي زيت الزيتون واحد شوية باش تقلب لنا. يلا العمر تاعي، ما تنسايش اختي ديري المخرج تاعك يطيب باش يكون الماء غالي. المهم تمشي كملي معايا الفيديو العمر تاعي نوريك كي ديري الحريره المغربية يا اختي. ديري شوية زيت العمر تاعي في الكوكو، وزيدي شوية زيت الزيتون اختي، خليها تسخن شوية الحريره ديالي. ايوا يا اختي ديري عليها اللحم من هنا يوريكهم، وحركي يا اختي هكا وخليها تقلى. غادي رمي عليها شوية الملحة، وديري معاها العمر تاع المعلقة تاع اللحم تاع الملحة، pardon يا اختي الملحة، الملحة يا العمر. انا normalement ندير معاها البنات زعفران، ولكن زعفران درتها مع العطريه. غادي نغلق عليها هاد القفاله ديالها ونخلي اللحم تاعي يتقلى شوية يا اختي. ايوا السكوره قطع ديك المطيشه والبصله قطعيهم حتى هما هنا يا اختي. شوفوا اللي بغى يدير قاعدة بكري يديرها، يحك داكشي يحكو. كنا بكري نحكو، ما كانش اختي بكري ما كنت انا عاد صغيرة بعدا كاين ما كانش ال Moulinex. درك اختي راه كاين كلشي اوتوماتيش اوتوماتيش. المهم اللي بغى يحك يحك، واللي بغى اختي يحشي في Moulinex. لا ايوا حلي يا اختي الكوكوط، الله الله على ريحه طالعه يا اختي، الله الله. ها يا اختي شتي كلشي مخلي تبارك الله، الريحة مزينتها يا اختي كتشهي. ايوا يا راهي لاله داك موني داك الخضرة اللي طحنتيها ولا هذاك القزبر والمعدنوس اللي طحنتيه يا اختي، ورمي داك الشيء هنا يا اختي، هنا كلشي. ها يا اختي، وما تنسايش العمر تاعي تقدري بالماء السخون، الماء السخون هكا ديري النص تاع الكوكوط كما يقولوا، النص تاع الماء هذا العمر ديالي. وما تنسايش العمر تاعي ما طيش الحبكة، لا ما طيش تعيشه يا اختي، ما طيشه حبيبه ديالي. هكذا خلطي وهزي ديك العطريه اختي، خلي غير اي jambon كما يقولوا كنور، حطيه في هاد الجهة، ورمي يا اختي العطريه كاملة حطيها هنا في الكوكوط، وحركي يا الحبيبة تاعي، حركي هكذا، حركي خطره واحدة العطريه باش داكشي طالعه ديك الريحة نتاع العطريه وتاع القزبره اختي كتشعل شعيل. دوكا نزيد مطيشه الحكة لالا. شوفي اختي انا مطيشه الحكة الحبيبة ديالي، انا عمي ما كنستعملهاش بزاف اختي مطيشه الحك، انا كنكونجليها. ها هي اختي ما تروح المورشه مطيشه الحك، درتها في شكاره تاع البلاستيك وبحال اللي قسمتها هكا بالموس. ايوا عزيزتي كونجليتها من نسحقها نلقاها موجودة، لا غادي عاد تطلق اختي، غادي ما تخافيش غادي تطلق وتسرحها اختي. ها هي شفتيها فين راها، ها هي تسكرتين، وهذه مطيشه تاع الحك، خويتها بالقرعة تاعها يا اختي، درتها في شكاره يا اختي. اللي بغات الطريقة نقول لها الطريقة كي درت لها، وباش ما تخسرش في الثلاجة اختي، حيتاش ما كنستعملوهاش اختي دائما، بلا ما نضيعوا يا اختي. الدعم ما يبغيها لا ربي لا عبدو. ايوا العمر ديالي اختي غادي نخلي داكشي يغلى مزيان مزيان باش نرمي الحمص ديالي يا اختي، ونغلق على الكوكوط العمر ديالي ونخلي الكوكوط تغلى باش نرمي الحمص. ايوا يا الواغشات، حق سيدي ربي وحق سيدي ربي الا قريب ما ننسى العدسة يا جدور. شوف القتالات، معليش راه مازال الحال، مازال ما ماتش الحمص باش نبلع الكوكوط. المهم يا العمر تاعي جبدي شوية العدس، شوية الجلبانه وشوية الفول اختي، وما تنسايش توجدي الشوربة حداك، عندك تنساي الحاجة المهمة واللي عليها العامات الشوربة، باش من تقرب تبع حريتك مع الفرينة يا اختي ترمي الشوربة، ما تنساوش القتالات. المهم كيف كتشوفوا عندي العدس والجلبان والفول اختي، الفول اختي يا عمي الغول. المهم وغادي اختي نغسلهم مزيان بالماء، غادي نرطبهم ونغسلهم مزيان مزيان باش نرميهم في نص الطياب. ايوا هذيك هي كي قربتي بلا الحمص العمر ديالي غادي نرمي هذا الشيء. ايوا هذه هي، خليكم معايا خضر شركم. ويا اختي راني نشوف الكوكوط، ها هي غلا. ايوا هذه هي، على سلامتنا على سلام. ها اختي الكوكوط طبخت. ايوا يا العمر تاعي راه داك الحمص رمية، ارمي الحمص هنا يا اختي باش نبلع الكوكوط. وكيف كتشوفوا ها هو فين jambon يستنى تاع تقرب الحريره طيب ونرمي هاد ال jambon. ويا اختي شوفي العدس فين راه، العدس والجلبان والفول راهم كيترطبوا في الماء، يعني راهم يتغسلوا. كي داكشي كيطيب الحمص البنات على حساب كنحس به زعما كيما نقولوا طاب، يعني قرب الطيب كيما دخلوا الطياب هو اللحم. واختي لا يوريكم هما بدي الهضرة تلفت لي حق ربي العظيم. كي نجي نصور شي فيديو يا الورشات ابردي كلشي يتلف. الله الله. المهم غادي نبلع الكوكوت. ايوا بلعاه كريمة خاطر شطرك زيري زيري وديري الصفاره، ديري الصفاره، ديري الصفاره. ها كنحس باللحم تقريبا طاب النص تاعو هو الحمص اختي. نرمي الجلبانه هذه يا اختي مع الفول والحمص حتى هما يطيبوا، ولكن خاص الماء نزيد نقدر الماء. ايوا خليكم معايا خضر شركم حتى التالي مالكاو. ايوا يا الواقف راني حليت الكوكوت نتاعي وراني نرمي دوك الحماص والعدس والجلبانه يا اختي. البنات دعوا معايا الراس تاعي بغا يطرطق، والله البنات راسي بغا يطرطق درك. كنت مليح هذاك الشيء بان الصفر ماشي كانت حمراء، والله البنات ما فهمت والو حق سيدي ربي. شوف شوف دوك راه حمراء وتولي هنا الصفر في الكاميرا، مانيش عارفه علاش الصفر هكذا. المهم غادي نعاود نغلق عليها شوية ياك اخواتاتي باش نقدرها، باش كي داكشي العدس والحمص والفول نزيد لها الماء باش نرمي عليها الفرينة مع الماء نخلطهم، وفي التالي نرمي الشوربة. المهم انا معكم في التالي، بقى معايا دوك القتات، بقى معايا فين تمشي واللفعه. ايوا يا السكرات خواتاتي، يا اللفعه القتالات، الحمص راه طاب وداك الشيء العدس داك الشيء، المهم الطياب راه طابو. درك يا اختي نمشي نرمي الفرينة مع الماء، وها اللفعه القتالات. ايوا ديروا شوية الفرينة اختي هنايا، شوية الفرينة هكذا، وديروا الماء جاي تحبب. ايوا اختي وخلطي خلطي خلطي داكشي مزيان هكذا. كاين اللي يديرها في مولينيكس البنات، كاين اللي كطحنها في مولينيكس، انا ولا نطحنها في مولينيكس البنات اختي، ضربيها مليح. ايوا السكوره ورميها اختي هنا، رميها في الكوكوت. ها الحبة ديالي، ومرة مرة اختي خلطي شوية باش ما تعجنلكش، خاطر الشركه برديه باش ما تعجنش. الواغشات راها بدات تعقد. شوفوا شوف شوف اختي مازال ما ماتش على الشوربة، مازال غادي نزيدها شوية الماء باش ما تقساحليش. صافي القتالات شوفوا تبارك الله. شوفي اختي شوفي العدسات برادي. اصحاب الجهة الشرقية كي راكو دايرين تبرات قلبي. بردي فين راك اصحاب وجده، اصحاب بركانه، احفير العزيزة بني درار، خضر السعيديه ويا بردي والبحر ويا بردي تمدت فيه هذا العام. بردي قلعت شوقي، قلعت الغبينه، الغبينه ديال البحر. بردي 5 سنين ما رحتش للمغرب، ومين رحت هذا العام للبحر اختي المغرب يا اختي بلادي العزيزة، قلعت الغبن وعرفه زايو بركة. المهم اللي مشيت لها هي البحر اختي، ما مشيتش لا زايو ولا بركة لا بو عرفه. كنقول لكم اصحاب الجهة الشرقية كي راكو دايرين. بردي شوف شوف اختي شوفي، هذه هي اختي الحريره ديال الجهة الشرقية. ها خلا دار شركم بردي، ومن تحطوها في الغرفيه خضر جدكم، ديروا معاها شوية د الليم عصروه معاها ويا بردي كيجي داير. وشوفوا معاها الخبز، كلوا الخبز والحريره اختي. بردي وعصر فوقها الليم اختي، الليم الليم. اصحاب الغرب نتوما تقولوا الحامض، حنا نقولوا اختي الليم، ال citron ال citron خلا دار الشر، ها هو ال citron. ايوا ها خليوها طيب مزيان، راه نرمي عليها شوية الماء باش الماء السخون، الماء الطيب باش ما تجيش قاصحة بزاف، يعني ثقيلة كما نقولوا حنايا. ونرمي عليها الشوربة. ايوا واش قلت لكم البنات، الفيديو راه يتقطع لي. اللي عنده الشوربة الرقيقة يدير رقيقه، واللي عنده الغليظة من الاحسن البنات يدير غليظة. نستنى الفرينة نتاعي طيب في الحريره، ومرة مرة حركوها ما تلصقلكمش خاطر تشركم. وعاد نرمي عليها الشوربة وكيطيب، نحطها اختي نسقيها في كل واحد غرفيته، كل واحد اختي نكب لها غرفيته يا اختي الحريره، ونعصر لهم الحامض عليها بصحتنا وراحتنا. وجربوها وردوا عليا الخبر خضر شركم. القتالات ها هو jambon درتها في الميدوب، هذا هو كنور اختي كنور. ايوا ها اختي حريتي طابتها حبيبتي، راني نسقيو بسم الله بسم الله على بركة الله. اللفعات شفتوا القزبر اللي درتها في التالي، هذا قزبر راه في التالي عاد درتها، تاع الحريره عاد درتها باش لك واحد الريحة زينة يا اختي وبنينه. اختي ها شوفي كي دايرة يا اختي حريرتي، شوفي شوفي يا اختي، شوفي الحريره المغربية يا اختي وكي دايرة يا اختي، شهوة منها يا اختي. ها يا اختي دا كريمة كبي كبي يا خضر الشر كبي هنا. البنات على فكرة انا بديت الكوكوت، ها درت المرميطه الكبيرة راكو عارفين محلات قدني يا اختي. شوفي هذه، شوفوا الكاز تاعي مسكين كتوسخ. المهم ماشي مشكل اختي، المهم درت حريره باش تحمي لي كرشي ومصاريني. ايوا هذه هي، شوفوا بدلت المرميطه. ايوا ها اختي ها المعلقات، ها c'est trop بالسميد كاطرو اختي. ها الحريره ديالي، ها هي اختي، ها هي كريمة.